السلام عليكم. اليوم حكاية جديدة و EP جديد، ما على باليش est-ce que كاع تعرفوه، mais كاين اللي يعرفوه وكاين اللي ما يعرفش. واسمو épice cajun ولا ب l'anglais Cajun، normal مانيش غلط ان شاء الله. هذا عنده histoire كبيرة وحكاية باش كيفاش خرج هاد l'épice. هاد l'épice عنده اكثر من 300 سنة ملي تكريا. هاد l'épice اكثر من 300 سنه. كيفاش تكريا وشكون كرياه وين يستعملوه؟ تبعوا l'histoire. كانوا بكري les Français، les colons، كانوا عايشين في كندا. كندا كان تابع بكري les Anglais. كانوا عايشين تماك، حياتهم وشنو؟ صياده الحوت و gibier، gibier القنين هذاك، الغزال، tout ce qui لحم. هما في ماكلتهم يستعملوا الاعشاب، ما يستعملوش les épices، ما يعرفوا. Déjà d'origine les Français يستعملوا الاعشاب par rapport على les épices. كانوا يقول لهم هذوك الناس اللي عايشين، les colons français، يقول لهم les Acadiens. صح، كانوا عايشين عند une petite communauté، عايشين عند les Anglais، ما كان حتى مشاكل، عايشين لاباس. واش يصرى؟ ناضت guerre بين فرنسا و les Anglais 1700، ناضت guerre بيناتهم. Les Anglais واش داروا؟ Donc هذوك des Français راهم عندهم، خافوا يعاونوا بني عمهم يدوروا عليهم، رحلوهم ولا كما يقولوا نفوهم. وين نفوهم؟ نفوهم la Louisiane. لويزيان ديك بكري كانت تابعه لفرنسا، نفوهم هذه la Louisiane. لويزيان وين جاية؟ في الجنوب امريكا، في ال sud. السخانه، الفلفل الكحل، هذوك يعرفوا غير الحار، ياكلوا غير الحار. هذوك الناس اللي كانوا عايشين فيها هما يقولوا les Créoles. Les Créoles هذوما c'est un mélange تاع الناس اللي فيهم les Espagnols، فيهم les Européens blancs، وفيهم العبيد، وفيهم les hommes libres. Les hommes libres هما العبيد اللي يتحروا. وكاين تماك les métis اللي مزوجين بين les noirs و les blancs. Les métis كاع عايشين تماك، بلاصة سخونه، جابوهم تماك. مساكن هادو ما حصلوا. هاد les Français حياتهم كاع برد، جابوهم للسخانه، ما لقاوش واش جا ماكلتهم، ما لقاوش. لقاو تماك الدجاج ولقاو الحوت، بصح الحوت اللي ما فين ياكلوه، لقاو الكروفات اللي اسمهم، ما لقاوش الحوت تاعهم. كيفاش ياكلوا؟ كيفاش يديروا؟ قعدوا يحوسوا. هذيك البلاصة معروفة بالفلفل الكحل، بالكبابه، وثاني بالبابريكا والحار، ياكلوا بزاف هذوك الناس تماك. قال لك يا ودي حنا دوك نحصروا، حنا نموتوا، ما نقدروش ناكلوا هذه الماكلة تاعهم. جا خمو، قال لك واش نديروا؟ واش نديروا؟ واش داروا هاد les Français؟ كومبينيزاو، داروا une combinaison بين les épices تاعهم هما الاعشاب مع les épices تاع دوك الناس اللي ساكنين تماك، كرياو هاد ال mélange cajun. و cajun معناتها هما les Américains يقولوا les Cajuns en français، معناتها les Cajuns، ما يقولهمش les Français، يقولهم les Cajuns. سماو عليهم هاد l'épice. وهاد l'épice لو كان تروح هاد البلاصة la Louisiane و Nouvelle-Orléans تلقى بزاف des magasins، des restaurants كاع يخدموا بال cajun. صح، دوك هاد ال cajun حنا دوكا راه تطور خلاص، ماهوش كيما بكري، تطور بزاف. ناس استعملوا في les marinades تاع ال poulet وتاع الحوت، يمشي بزاف. صحيح هذا ما يمشيش sec، معناتها ماشي ترميه وحده، mais ترميه شغل comme une marinade، تخلطوا مع الطوماطيش، البصل والثوم، فهمت؟ وترميه معاهم وتخلطوا وتكريو une marinade. هذا هو. دوك هنا في الجزائر على بالي بلي الناس كاين بزاف تعرفوا، دوك فهمونا. حنا déjà هذا وعندنا في les magasins، متوفر في جميع magasins تاعنا، ومتوفر ثاني في ال site تاعنا. انت اللي حاب يجربوا ولا يطلع، نخلي لكم le lien تاعنا، تدخل تماك تشوفوا. صح، انا كما العادة انا بيت partage، ماشي لازم باش نبيع، partager باش توصل المعلومه، الناس تتعلم وتثقف ونتخفوا كاع. وشكرا.